هي المشكلة بلشت لما الشامي نزل عنده story على انستغرام عم يدعمها فيه لبيسان اسماعيل قبل حفلتها في لبنان. ترد بيسان اسماعيل برد ناشف: شكرا على كلامك، الله يسلمك. هي ال story ما طولت لانه الشامي لما شاف هذا الرد الناشف حذف ال story دغري. لتجي اغنية علاش اجى فيها هذا المقطع. ليرد الشامي عنده على الانستغرام 3 ب1 حرفيا، كيس القهوة مزين الشاشة، مزين الانستغرام. الثلاثة اللي هني أمجد جمعة وفؤاد جنيد. أمجد جمعة إيش دخلوا بهالموضوع؟ بيسان والشامي حصرا هذا الزلمة له فضل عليهم خير الله، لأنه أغلب أغانيهم الأغنية باللحن، إذا لحنها حلو وظابط بتطلع الأغنية حلوة إيش قد ما كان الصوت نشاز. فهذا له فضل عليهم، ما عم بقول إنه صوته نشاز، لا. أمجد جمعة إيش دخلوا بالموضوع؟ أمجد جمعة هو وحش، بس مشكلته إنه ما لمع بريمو، فقال لك بدخل بهالزحمة هاي، بمشي مع حدا عنده هدف نفس هدفي وبحط راسي بين هالروس وبقول يا قطاعين الروس. بس هو أمجد جمعة لحاله مبدع كان، وما حاحكي خطاي. يا نحن بالنهاية بيهمنا ايه؟ بيهمنا السلام، وبيهمنا انه يكون عجبكم الفيديو وتتابعونا. والسلام عليكم.